هذا الإمام يصدق عليه قول رب العالمين سبحانه وتعالى، أو يصدق فيه قول رب العالمين: بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه. فأكثر الناس إذا سمع اسمه أصابه غيظ، والناس يقولون وهابي وهابي على وجه ماذا؟ على وجه الذم. وإن سألت الناس من محمد بن عبد الوهاب فلن تجد جوابا. وهنا تحضر عندي قصة طريفة. أحد تلاميذ الشيخ الألباني يحكي أن أستاذا في المدرسة كان ممن يبغض الإمام، وفي كل حصة يكيل له الشتائم والسباب. فجاء التلاميذ بكتاب للإمام محمد بن عبد الوهاب وقد نزعوا جلدته الخارجية، فبهذا لا يتبين ماذا؟ مؤلفه. فقرأه الرجل، فعاد في الحصة التالية يمدح صاحب الكتاب ويثني عليه ثناء عظيما. فلما انتهى ثناؤه قالوا: هذا الإمام الذي كنت تسبه، بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه. وحكوا لنا أخرى أن أحد الأساتذة وكان نصرانيا على غير الملة يتكلم عن الثورات في العالم العربي والحركات التحررية وآثارها في تغيير خريطة العالم، فتكلم عن دعوة الإمام محمد بن عبد الوهاب وأثرها في تغيير خريطة جزيرة العرب وتحولها إلى دولة ومملكة بعد أن كانت قبلية مرة يأكل الناس بعضهم بعضا. فلما أخذ يمدحها من جهة كونها حركة تجميع ومن كونها دولة قامت، فإذا ببعض الشباب الجالس في الفصل يقول له: هو الأستاذ ده وهابي ولا إيه؟ وهو ماذا؟ نصراني. لماذا؟ بل كذبوا بما لم يحيطوا. ولو سألتك الآن بمن تحلف؟ أتحلف بالشمس؟ تقول لا، تحلف بالقمر. ها؟ والقمر ما هو القمر؟ تقول لا. فنقول لك بمن تحلف إذا أردت أن تصدق في القول وأن يتأكد ما تقول، ستقول: أحلف بالله. إذا أنت وهابي. إذا رفعت يديك إلى السماء في ساعة كرب بل وفي طلب نعمة، فماذا تقول يا بدوي؟ يا دسوقي؟ أم تقول يا رب؟ أم تقول يا الله؟ إذا فأنت وهابي. إذا قلت لك خير الهدي هدي من؟ هدي عيسى وهو نبي عظيم؟ هدي موسى وهو نبي عظيم؟ سوف تقول لا، هدي محمد صلى الله عليه وسلم. إذا أنت وهابي. هذه هي دعوة الإمام، دعوة إلى التوحيد الخالص، أن تقول يا رب، لا تشرك معه غيره، لا في حلف ولا في يمين ولا في دعاء ولا في رجاء ولا في نذر ولا في ذبح. كلنا هذا الرجل إلا قليلا. وإذا سألتك أي السنة تحب فستقول سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وليتني أستطيع أن أفعلها فلا أدع منها ماذا؟ سنة. صحيح. وتقول: يا ليتني أقدر فأتمثل السنة في كل أمري، قبل الصلاة، بعد الصلاة، عند السواك، عند. هذه عين دعوة الإمام محمد بن عبد الوهاب. ولكن لماذا هذا العداء؟ إنها الدعاية السياسية، وويل للدين من السياسة. فهكذا، فالسياسة هي التي ورثت الناس هذا العداء. كما يقول الناس: ما تبقاش حنبلي. هل يشك أحد في أحمد الإمام رحمه الله تعالى إماما؟ حتى قال بعضهم: لو كان أحمد في بني إسرائيل لكان نبيا رحمه الله تعالى. هل يختلف اثنان على الإمام أحمد رواية؟ يقول أبو زرعة: يحفظ أحمد 1000 حديث.
قالوا له من أين علمت؟ قال ذاكرته، ده أنا قعدت راجعتها معاه. هذا أحمد مليون حديث، أحمد الذي ذكرته لكم أدبا، حتى أن الشافعي كان يجله وهو أستاذه، يقول يزورك أحمد وتزوره، قلت الفضائل ما تعدت منزله، إن زرته فلفضله وإن زارني فبفضله، فالفضل في الحالين لا. وهذا وهو من؟ الشافعي. ولا يقدر مثل أحمد إلا مثل من؟ الشافعي. فهكذا الدنيا بقيت تقول ما تبقاش حنبلي. لماذا؟ إنها دعاية السياسة، لأن الإمام أحمد والسلطان كان على خلاف في مسألة ماذا؟ خلق القرآن، فهو سجين السلطان، أليس كذلك؟ رحمه الله تعالى، وهو رحمه الله تعالى المعذب بصوت السلطان في فتنة خلق القرآن، ولذا خرجت الدعاية السياسية تقول ما تبقاش ايه حنبلي. وكذلك الإمام محمد بن عبد الوهاب، الدعاية السياسية هي التي خرجت تقول للناس وهابي، لأن الإمام محمد بن عبد الوهاب كان له ودولة محمد علي في مصر ليس هو طبعا، إنما ورثته على الدعوة وهم آل سعود، كانت بينهما معارك انتهت بأسر عبد الله ابن محمد ابن سعود، وجيء به إلى مصر حتى أرسل إلى الأستانة وقتل هناك. وهكذا الدعاية السياسية. السياسة هي التي أدخلت قبر النبي صلى الله عليه وسلم المسجد ماذا؟ نبوي، ما أدخلته لتوسعة ولا لغرض ماذا؟ لغرض شريف، إنما لما وجدت أن الحجرة النبوية تمثل ملتقى للعلويين من أبناء علي أدخلوها المسجد لماذا؟ ليهدموا هذا الملتقى. ولو ذهبت معكم في هذا الباب لما كفانا في هذا حديثا إلى الفجر. فهذه هي الحقيقة. وما الإمام إلا كل رجل مسلم على عقيدة صافية يريد أن يقول لا إله إلا الله. ولكن الأمة ورثت هذا عن السياسة، وويل للدين ماذا؟ السياسة. أيهما خير، أن تقول يا الله يا رب، أو أن تقول يا بدوي أو يا دسوقي؟ أيهما خير؟ يملك البدوي من أمر نفسه هو شيء جميل. في مناظرة له مع الجماعة البدوية عند القبر البدوي، قال لهم أنا عندي استعداد لمناظرة، فقالوا تعالى ونحن نستعين بمدد سيدي أحمد البدوي عليك. فذهب إليه قال من يحمي السمك في البحار؟ قالوا البدوي. طب من يحمي الوحوش في القفار؟ قالوا البدوي. قال لهم طب لماذا تضعون قفلا على صندوق النزور بجواره؟ الذي يحمي السمك في البحار أيعجز عن حفظ صندوق النزور؟ ولماذا تضعون سياجا حديديا على قبره؟ ألا يحمي نفسه؟ فكانت النتيجة أن هم طردوه عن المناظرة، وهو يقول لهم أين مدد البدوي؟ ولكن لماذا تبقى العقيدة في عقول الناس؟ أذكر في مرة مسافر طنطا، العربية وصلت في 55 دقيقة، فواحد من الجلوس يقول يا بركة السيد ده احنا وصلنا في 55 دقيقة. طب مال السيد والموضوع؟ قلت له هنوصل في تلت ساعة واحنا راجعين بقى من الحج. قال لي قلت له سيدنا الحسين بقى. صحيح ولا لا؟ هو البدوي يجي زي سيدنا الحسين؟ يا سبحان الله. هذا هو الإمام على الحقيقة. رجل جاء بدعوة التوحيد، رجل جاء بدعوة السنة، أن يقول للناس كلمتين. الأولى اعبدوا الله لا تشركوا به شيئا، والثانية محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة.
فحسب. ولذا كل رجل منا في نفسه أنه وهابي من حيث ماذا؟ من حيث لا يعلم. ولكن الأمر كما قال الله بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه. فلماذا كتب الإمام محمد بن عبد الوهاب؟ لأنها تجمع صفات ثلاث، وإن كان أكثر لكن أكتفي بثلاث. أما الأولى فإنها جارية على قاعدة الاختصار. تلاقي كتاب القواعد العشرة، قواعد الأربعة، أصول الثلاثة، وهذه قاعدة الاختصار هي الأصل في البدء بالعلم. يرفع الله الذين أوتوا العلم منكم، يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم في الدرجات. فالدرجية في العلم أصل، وقول درجات تأولوه على وجهين: إما درجات ترجع إلى العلم، وإما درجات ترجع إلى الرفعة. ولا بأس من حمل الآية على معنى يرفعكم درجات أن تأخذوا بالعلم على درجات. وهذه قاعدة تسمى قاعدة المشترك اللفظي. أشرح ما قاعدة المشترك اللفظي. اسمع هنا أقول شيء. العلم في أوله يصعب، ثم ما يلبس أن يصعب. فلذلك فاصبر على المقدمات فتخلص لك النهايات. موسى عليه السلام أول ما سمع من الخضر ماذا قال؟ لقد جئت شيئا إمرا، لقد جئت شيئا نكرا، لو شئت لاتخذت عليه أجرا. استصعبها موسى. ولهذا قال سأنبئك بتأويل ما لم تستطع، بالتاء الثقة، بتاء الثقة. فلما جلاها له الخضر في نهاية القصة قال ذلك تأويل ما لم تستطع. رفع الثقة. صحيح، رفع الثقة. فلذلك اصبر على المقدمات. فأقولها هنا في قاعدة المشترك اللفظي: حمل الكلام على جميع معانيه، شرط ألا تعارض بين المعاني. خذ مثالا. قال رب العالمين: إن عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال. ما الأمانة؟ قال علي: الصلاة. ولهذا كان علي إذا حضرت الصلاة يتغير فيقول جاء وقت الأمانة. وتسمية الصلاة أمانة دي فيها معنى جيد. إزاي تسلم الأمانة؟ سلمها كما أخذتها، صح ولا لا؟ مش كده ولا لا؟ طيب يبقى هكذا ينبغي أن تكون الصلاة كما أخذتها. وإلا ارجع فصلي فإنك لم صلي. فإن قيلت لك هذه في الدنيا تستدرك، لكن لو قيلت لك في الآخرة ولا تحين منزل فلا تصلي إلا على الشر. صلوا كما رأيتموني. لكن أسفا عندنا تناقض رهيب. الواحد في أمر الدنيا يفعل حذو الخزة يقول له عايز فتحة البنطلون 32 سم ويقيسها كده وهو بيلبس البنطلون. لا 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 لا، دي واسعة. ليه؟ عايزها على المثال، صح؟ لكن إذا صلى ولا فعل شيئا من أفعال الشريعة والتكاليف وتيجي تقول له يا عم الحاج اللي انت بتعمله ده، يا عم الشيخ ربنا بيتقبل. فإذا فعل أمر دنيا فعله على المثال، أو أمر بدعة لازم 10,000 يا متين ويقعد يعدهم بالبتاع العداد اللي اخترعوه ده. لكن لو جه يصلي فيصلي على كل ماذا؟ على كل مذهب. صحيح؟ وهذا من التناقض الذي نعيش فيه. ولذلك قال النبي عليه الصلاة والسلام: لتتبعون سنن من كان قبلكم شبرا ذراعا حذو الخزة. الله أكبر. لكن لو جه يفعل سنة تقول يا أخي ما هكذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعل. لك يا شيخ انت مضايقها ليه؟ ربنا بيتقبل. حتى ان واحد بيقول للشيخ، بقول له يا شيخ انت يعني بتشدده قوي، لازم نقول ربنا لك الحمد. هي كلمة والشكر وحشة يعني؟ فالشيخ قال له الكنافة حلوة ولا وحشة؟ قال له حلوة. قال له طب ما تقول ربنا لك الحمد والشكر والكنافة.
نحن لا نجيد الاختراع إلا في أمر الإيه؟ أمر الدين. لا نخترع إلا في أمر ماذا؟ ليس لك هذا المنصب. خير الهدي هدي من؟ هدي محمد صلى الله عليه وسلم. فانتبه. فعليه سمى الصلاة إيه؟ أمانة. وفي تأويل آخر إن عرض الأمانة يعني التكاليف الشرعية كلها، صلاة وصوم وزكاة وحج إلى آخره. وفريق آخر تأول إن عرض الأمانة العقل. أهناك تنافي بين هذه المعاني؟ لا. لأن الصلاة عمود التكاليف، من فعلها فعل ماذا؟ غيرها. واحفظ هذا عنه، على قدر ما تحسن صلاتك على قدر ما يستقيم دينك كله، وعلى قدر ما يفوت من صلاتك على قدر ما يفوت من ماذا؟ من دينك كله. لأن النبي عليه الصلاة والسلام قال هذا: من أقامها أقام الدين كله، ومن هدمها هدم الدين. فعلى قدر ما تقيم الصلاة على قدر ما تقيم ماذا؟ دينك. فالصلاة عمود التكاليف. طب هل هناك تكاليف بالعقل؟ ده شرط التكليف الأول إيه؟ العقل. يبقى إذن هذه المعاني الثلاثة تلتقي ولا لا؟ تلتقي. يبقى تحمل الآية على جميع معانيها طالما أنه لا تنافي بين ماذا؟ معاني. بدي قاعدة المشترك الإيه؟ أزيدكم ولا يكفي هذا؟ ثلاثة بقى. أزيدكم. الشيخ ابن عثيمين رحمه الله سألته في الحرم مرة يا شيخ، لو فسر مفسر آية بما لم يسبقه إمام من أئمة السلف، قال: يا بني مثل يعني أعطيني رسالة. قلت: فسر شيخنا. قال: من؟ قلت: الدكتور محمد جميل غازي. فاعتدل وقال: رحمه الله آمين، رحمه الله آمين. العلم رحم بين أهله. قلت: لو فسر الآية وجعلناكم أكثر نفيرا، قال: النفير هنا الإعلام والقوة العسكرية. المفسرون الأوائل قالوا النفير يعني القوة العسكرية. والشيخ جميل غازي قال النفير الإعلام، لأن كلمة نفير في اللغة معناها إيه؟ الإعلام. يقول لك نفير يسبق الملك. النفير يعني إيه؟ الإعلام بقدوم الملك. واليهود معروفون إن هم ماذا؟ يتحكمون في مقدرات الإعلام العالمي. أكبر شبكات إعلامية ملاكها مين؟ يهود. وأكبر صحف عالمية ملاكها وهي التي تتولى تشكيل العقل العالمي. فقال لي: يا بني هذا صحيح، اللغة العربية تقبل. وهذا ما يعرف بظاهرة الاشتراك، إن الكلمة تحمل على أكثر من معنى على شرط ألا تتعارض معاني. يبقى يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، يمكن أن نتولها درجات في الرفعة ودرجات فين؟ والله تعالى قال: ولكن كونوا ربانيين. من الربانيون؟ قال ابن عباس: الذي يربي بصغار العلم قبل ماذا؟ قبل كده. ونجد هذه السنة في كتاب ربنا، بدأ بصور المفصل: اقرأ، صح؟ نون، المدثر، المزمل، ثم انتهى بالصور ماذا؟ الطوال، 7 الطوال، البقرة وهي من أواخر سور القرآن الكريم نزولا، المائدة، النساء إلى آخره. فمن هنا نبدأ بكتب الإمام لأن مبناها على الاختصار. وهنا يا طالب العلم لا تقتحم على المسائل الكبار، فالناس قدرات ومواهب. وقد وجدنا أن طالب العلم يضيع لما يدخل فيما هو أكبر منه. فنجد طلبة علم يتكلمون في مسائل يصدق عليها ما قال الأوائل: تتكلمون في مسائل لو سئل فيها عمر لجمع لها أهل بدر. يعني مش عمر هيتكلم لوحده، ده هيجيب كمان أهل بدر معاه. الشيخ بن باز كان يسأل في بعض المسائل يقول: لا حتى تجتمع اللجنة، مع أنه هو شيخ الإسلام في زمانه، ومع ذلك ما كان يستقل بالفتوى حتى يجمع ماذا؟ لجنة الفتوى معه. يا طالب العلم قف عند قدرك،
ولا تقتحم على المسائل الايه؟ على المسائل الكبار. فقد وجدنا من الطلبة من يقتحم على المسائل الكبار كمسائل التكفير حتى يذهب يكفر في ذلك أهله. وقد أبصرنا من هؤلاء ما كان من أمر أحدهم أن قال للآخر ليس على الأرض مؤمن غيري وغيرك. قال له جنة عرضها السماوات والأرض ولا يدخلها إلا أنا وأنت تركتها لك فادخلها لوحدك. فاحذر يا طالب العلم. فمبنى كتب الإمام على الاختصار فيحسن أن تكون ماذا؟ بداية. ثانيا مبناها على التقعيد والتأصيل. فالإمام دائما كتبه تكون إيه؟ كتب ماذا؟ الأصول الستة، الأصول الثلاثة، القواعد الأربع، النواقض. فدائما كتبه تجري على هذا الباب، باب التأصيل والإيه؟ وحفظ العلم في قواعد يغني عن حفظ جزئيات كثيرة، كما قال السعدي رحمه الله: فاحرص على فهمك للقواعد جامعة المسائل الشوارد، فترتقي في العلم خير مرتقى وتقتفي سبل الذي قد وفقا. كما ضرب الشيخ الألباني مثالا لمن يدرس القواعد ولمن يدرس المسائل. المثل الأول والثاني كمثل صانع الخفاف وبائع الخفاف. صانع الخفاف وبائع الخفاف. قال: فيذهب رجل إلى بائع الخفاف يقول: أريد خفا. يقول له: ما مقاس قدمك؟ فيجد قدما غريبة عريضة وقصيرة. يقول له: ما عندي مقاسك، روح اقرأ. لكن إذا ذهب لصانع الخفاف قال: ارفع قدمك على القالب هاهنا، على القالب هاهنا، فيصنع له خفا على ماذا؟ ذاك مثل طالب العلم الذي يدرس القواعد والأصول، ومثل طالب العلم الذي يدرس المسائل والفروع. ولهذا قال الشيخ ابن عثيمين: إذا أردت أن تكون عالما فعليك بالأصول. ومن هنا ندرس كتب الإمام لأنها جارية على قاعدة التأصيل والتقعيد. ثالثا لأن كتب الإمام رحمه الله تعالى مبنية على الدليل، فتجد المسألة بماذا؟ بدليلها. وهذا خير العلم، بدلا من أن نسهم عقولنا بماذا؟ بآراء الرجال وأقوال ماذا؟ وأقوال الناس. كل العلوم سوى القرآن مجهلة إلا الحديث وإلا الفقه في الدين. العلم ما كان فيه حدثنا وأخبرنا، وما سوى ذلك وسواس الشياطين. دين النبي محمد آثار، نعم مطية الفتى أخبار. لا ترغبن عن الحديث وأهله، فالرأي ليل والحديث نهار. فهذا سر حسن لاختيار كتب الإمام، وهي ثلاثية الأسباب. الأول كتب جارية على الاختصار مما يحسن أن تكون بداية، كتب جارية على التقعيد والتأصيل، كتب جارية على ماذا؟ على الدليل. أكتفي بهذا يا طلبة العلم لتكون البداية في الأسبوع المقبل. يحصل التشويق والتشويق صحيح. فأجيب على بعض الأسئلة، لا كل الأسئلة. قال الإمام الشافعي